الحمد لله لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وكبر تكبيرا ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل الى الناس كافه بشيرا ونذيرا وصلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فيا ايها الناس ان لكم معالم فانتهوا الى معالمكم وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم فإن المؤمن بين مقاطعتين وبين أجل فالقضاء لا يحل الله قالوا به فليتزود العبد من نفسه بنفسه ومن حياته بموته ومن شبابه بكبره ومن دنياه بآخرته فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة والذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستقبل ولا بعد الدنيا لا إلا الجنة والنار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين. الحمد لله نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بشيرا ونذيرا ليس الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيه فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبده ورسوله وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم احمد امتي ابو بكر واسدهم في امر الله عمر واصدقهم حياء عثمان وافضاهم علي وفاطمه سيد النساء اهل الجنه والحسن والحسين سيدنا شباب اهل الجنه وحمد رسول الله واسد رسوله. اللهم اغفر لنا العباس ولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تبارك الله. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بالي ومن أحبهم فبه أحبهم ومن أبغضهم فبه أبغضهم وخير أمتي قبل ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذو الله قد منع عن سلطان لا يتنازل عن الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت سبحانه وتعالى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله أنت تدري عنا وعنا اللهم قدر الرحمن يا ہماری پاکی فرما دے یا اللہ ہمارے گناہوں کے سبب بدعمالیوں کے سبب یا اللہ تو ناراض ہو گیا ہے راضی ہو جا یا اللہ تم سے راضی ہو جا یا اللہ رضا والے اعمال کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ پورے عالم میں یا اللہ ہم قسم کی بیماریوں سے چھٹکارا نصیب فرما یا اللہ جو بیماری یا اللہ پھیلی ہوئی ہے یا اللہ ملکوں میں اور یا اللہ جگہ جگہ یا اللہ وہ بیماری پھیل رہی ہے یا اللہ تم سب کو یا اللہ محفوظ فرما سارے جناؤں کے بیماری سے پاک کر دے یا اللہ خصوصاً ہم سب کے یا اللہ گھروں میں پریواروں میں محلوں میں یا اللہ اس بیماری سے نجات عطا فرما الہ العالمین یا اللہ اپنی نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے نمازوں کا پابند بنا دے یا اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما دے پیسے حصہ فرما دے حسرت سے محفوظ فرما دے مرحوموں کی مغفرت فرما دے یا اللہ اس بھائی دعاؤں کے لیے ہم ہدایت مرادوں کو پورا فرما دے بیماروں کو شفا عطا فرما دے فرضوں کی ادائیگی میں پیدا فرما دے یا حق مقدمات سے صحیح فرما دے یا اللہ تمام بیماریوں سے نجات عطا فرما دے یا اللہ ہم کو اپنے نبی کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. براہ کرم سبھی حضرات سنتیں اپنے گھروں میں جا کے پڑھیں تو بہتر ہے انشاءاللہ آپ عمل کریں گے تو فائدہ